كل اللي تسمع صوتي، تش تتصورين يعني أنه هذا الشاب يبحث عن الإنسانة التي ترخص نفسها؟ أبدا. لا يغرك أنه الشاب يحثك في منشوراته وفي كلامه ويقول لك هذه حرية وانت تجملي. الشاب انت عنده مو أكثر من لعابة يحب يتفرج عليها، لكن وقت اللي يريد يتزوج ما ياخذك إلك، ما ياخذ الإنسان اللي رخصت نفسها بعلاقة، ولا ياخذ الإنسان اللي قضت أنصاف الليالي مو معاه تعرض نفسها كالبضاعة. وقت اللي يريد ياخذ يبحث عن المحتشمة، يبحث عن العفيفة، يبحث عن اللي توقف عند حده والطردة وتقول له إذا أردتني فلدي أسرة، مو ولدي أهل ولدي عشيرة، اطرق بابي بصورة سوية ومنطقية يرضى عنها الله تبارك وتعالى. بنتي ليغرك هذا الكلام المعسول اللي يصدر من هنا وهناك، لا لا، غايتهم تحويلك إلى بضاعة رخيصة والله.